قول يا ابني، هتقدر تسامح اللي ظلمك؟ هتقدر تسامح اللي وجعك وساب الأثر في قلبك ومشي كأنه ولا حاجة حصلت؟ أنا عن نفسي مش سهل عليا أقول مسامحة، مش مسامحة أي حد ظلمني، ولا اللي خلاني أقف قدام نفسي وأسأل هو أنا فيا حاجة غلط؟ هو أنا قليل؟ لأ، الغلط ما كانش فيا ولا فيك. مش مسامحة اللي هز ثقتي في نفسي وخلاني أشك في قيمتي، ولا اللي ركني على الرف لحد ما يلاقي البديل ويرجع وقت ما يحب. مش مسامحة اللي خلاني أنام وفي قلبي وجع ملوش صوت، ولا اللي قال عني كلمة فضلت معلمة جوايا سنين. مش مسامحة اللي كنت دايما في ظهره وفي شدته أول واحدة، وأول ما وقعت سابني ومشي من غير حتى ما يبص وراه. مش مسامحة اللي كان في وشي طيب وفي ظهري يطعني بسكينة باردة من غير رحمة ولا ضمير. مش مسامحة اللي وقت الخصام كان أقسى من العدو، ولا اللي جه على كرامتي وكسر بخاطري وسكت. مش مسامحة اللي خلاني أبعد عن الناس وأقفل قلبي وأخاف أصدق وأخاف أقرب. مش مسامحة اللي خذلني ولا اللي خان ثقتي فيه، ولا اللي كان بياخد بس وما عمره ما فكر يدي. مش مسامحة اللي خلاني في يوم أنام والدموع على خدي واصحى وأمثل إني قوية. يمكن في يوم أسامح علشان أنا أرتاح مش علشانه، بس النهاردة أنا بعترف بالوجع وما بكدبش على نفسي.